بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. المسلم رحيم يرحم الحيوانات. الحديث الشريف: دخل النبي صلى الله عليه وسلم حائضا لرجل من الأنصار فإذا جمل، فلما رأى الجمل النبي صلى الله عليه وسلم حن وذرفت عيناه، فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم فمسح ذفراه فسكت، فقال: من رب هذا الجمل؟ لمن هذا الجمل؟ فجاء فتى من الأنصار فقال: لي يا رسول الله. فقال: أفلا تتق الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها؟ فإنه شكى لي أنك تجيعه وتدئبه. دخل النبي صلى الله عليه وسلم حائضا، أي بمعنى بستان مسور، لرجل، أي هذا الحائط لرجل من الأنصار، فإذا جمل، أي كان هنالك جمل موجود في هذا البستان. فلما رأى الجمل النبي صلى الله عليه وسلم حن وذرفت عيناه، أي بمعنى أن الجمل هو الذي حنه، أي بمعنى مد صوته شوقا، وذرفت عيناه بمعنى سال منها الدمع. فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم، أي بمعنى ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى الجمل فمسح ذفراه فسكت. ذفراه أي بمعنى العظم البارز خلف الأذن، أي بمعنى مسح النبي صلى الله عليه وسلم فطبطب عليه فسكت الجمل عن البكاء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من رب هذا الجمل؟ لمن هذا الجمل؟ أي لمن هذا الجمل؟ فجاء فتى من الأنصار فقال: لي يا رسول الله، أي بمعنى هذا الجمل ملك لي. فقال له النبي صلوات ربي وسلامه عليه: مفردات. الأحكام والآداب التي تؤخذ من الحديث، أي الأشياء التي ويحملها أكثر من طاقتها. أستفيد